حلو الكلام ده. خش الورشه جوه واسال على ايمن، قول له انا جاي لك من عند الحاج عمرو. بابا حبيبي، قلبي اول مركبه خلصت وسلمنا الشغل، فين المكافاه بقى يا حبيبي؟ عينيا الاثنين ليكي يا قلبي. خش الحسابات خد اللي انت عاوزاه، فسحي مع زمايلك. ماشي، عايز حاجه؟ ربنا يخليك يا قلبي. انا مش قلت لك امشي روح لايمن؟ حاضر يا ريس، حقك عليا. السلام عليكم، هو فين ايمن اخويا؟ اسم اللوست ايمن. طب يا اسطى ايمن بالراحه عليا، انا الريس عمرو بعتني يا ابويا هشتغل جديد. جاي تشتغل جديد؟ ما هو ياما البحر حدف علينا زفاره. بقول لك يا صاحبي، اللي اقول لك عليه تنفذه بالحرف الواحد. انت اشتغلت في اللحام قبل كده؟ طبعا يا اسطى اشتغلت في اللحام، انا عاجبك قوي. وريني كده يا اسطى.